يلي تعادي أخوك وتقطع الرحم فيه أخوك لا تقطع وصاله ولا تهجره، لصار عندك أخو تحمد الله عليه تراك تخسر معاه الخير لو تخسره، إن كان يكبرك حب راسه وقبل يديه، وإن كان أصغر تلطف فيه لا تحقره، هذا هو أخوك اللي غير كل الوجيه ما غيرتها الليالي والزمن بكبره، يبقى معك بلوفة وطيب ما له شبيه لو يحني الوقت ظهره ويشيب إشعره، هذا هو أخوك اللي بضيقتك تنتخيه ما صد عنك بشي وقال لك مقدرة، يحاول إنه يسوي كل شي تبيه من دون تضغط عليه ودون لا تجبره، هو سيفك اللي تسله لغش الوقت تيه، هو درعك اللي بصكات الزمن تذخره، لقلب صافي معاك وكل عرق نزيه وكل بذرة فيه تلقى غصونها مثمرة، حتى الوفا منك دايم يحفظه ما نسيه، ومهما تسوي معه معروف ما ينكره أخوك، وإن شان صيتك كل ضيقي حديه، وإن شاف فعلك تردى فالبشر يستر ويفرح لشافك تشيل اسمه واسم والديه، لو يرفع الراس علمك حسه بالمفخرة، وإن كان أخطأ بحقك لا تضيق عليه، اسمع ظروفه وقدر جيته واعذره، اطلب من الله عسى الله يحفظه ويهديه، والله هو اللي بيديه الذنب والمغفرة، واحذر يجي بينكم نمام ولا سفيه ولا تطيع به خبث رجل ولا مكيدة مراه، أخوك لو ما تقرب لك تقرب إليه، ترى حياتك ولو طال الزمن مدبرة، وإن كان ردك إبليس دنيتك ما تجيه بكرة تبي تبكي فرقان الله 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 صح، مبدع يا سيدي.